عسلامة. بعد ما عملت الخبيزات قلت علاش ما نعملش بيهم شباتي؟ يلا معايا تبعوني نعملوا شباتي بطريقة سهلة تحضر في سفيسة. حطيت شوية معدنوس وبصل مقصوصين، زدت عليهم عظمة، فلفل أكحل وملح، وخلطت بالكدا. بعد سخنت الطاجين وعملت اومليت. حطيت فوق منها شوية جبن slice وقصيت الخبز. وحطيت جبن مثلثات، هريسه، الأومليت اللي طيبناها، وشوية تن. هيك الشباتي متاعنا حضر، وصحة بالشفاء. كان عجبتكم ال recette ما تنساوش تعملوا لي like. Bye bye.